إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. هو في حد يتكسف من كتابه؟ نشيد الأنشاد ده حوار ما بين ربنا سبحانه وتعالى والنفس البشرية. فاهم الفكرة؟ افهم التفاسير بتاعته، يعني لما تيجي تقرأ اقرأ التفاسير معاه، بلاش تقرأ لوحده. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كما رأيتم في المقطع، هذا الشخص نصراني ظهر ليرد على تعليق أخ مسلم كاتب له كلمنا عن نشيد الإنشاد، وكان الرد كما رأيتم. بداية لمن لا يعرف ما هو نشيد الإنشاد، نشيد الإنشاد هو سفر من أسفار كتاب اليهود والنصارى، ليس النصارى وحدهم بل أيضا معهم اليهود. هذا السفر يعتبرونه وحيا من الله سبحانه وتعالى، وهذا السفر طبعا تفرق فيه اليهود والنصارى وتعددت فيه الأقوال، فمنهم من يعتبره سفرا حقيقيا وهو عبارة عن امرأة ورجل يتغزلان ببعضهم البعض، ومنهم من يعتبر هذا السفر هو مجرد سفر رمزي أو روحي ليس على الحقيقة، وهو مجرد علاقة بين الله وشعبه. وهذا الشخص الظاهر في الفيديو يبدو عليه أنه يتبنى فكرة القول بأن هذا السفر سفر رمزي، مع العلم هناك طائفة كاملة اسمها الطائفة البروتستانتية تعتبر هذا السفر سفرا حقيقيا ليس مجازيا أبدا، ولكن يعتبرونه بين عريس وعروس وهذا الكلام. هذا الشخص قال كلمة جيدة، قال لما تقرأ نشيد الإنشاد اقرأ معه التفسير، ونحن نقول له حاضر سنقرأ التفسير، ولكن أيها المشاهد النصراني هل ستتحمل ما ستقوله التفسير؟ سننظر. وقبل أن نبدأ، معروف عن النصارى الشتم والسب، وتختفي مقولة أحبوا أعداءكم عندما الشخص ينتقد دينهم من كتبهم. فقبل فترة قمت بفيديو عن التعميد وبينت فيه حقائق بالفيديوهات والكتب النصرانية، فانهالت الشتائم والسباب من النصارى ونساء ورجالا على صفحتي على الفيسبوك، ولم يتجرأ أي أحد منهم على قبول النقاش. وها أنا أجدد سواء في هذه الحلقة أو غيرها، بدل ما تشتم وتسب وتقول خليك في دينك وهذا الكلام، تعالوا رد علي بالحجة والمنطق والدليل كما أنا أعرض ذلك. أنا أعرض صفحتي، وهذه صفحتي مرة أخرى موجودة على الفيس، راسلني وسنتفق على حوار على البث المباشر بيننا، ونترك الحكم للمشاهد بدل السب والشتم، هذا يدل على ضعفك. فتعال هلم إلى النقاش. وهيا بنا لفتح المراجع المسيحية وماذا قالت عن هذا السفر. نبدأ بكتاب اسمه نشيد الإنشاد لمؤلفة مسيحية اسمها آنا ماري. تقول في صفحة 8 عن نشيد الإنشاد، تقول التالي: ولكن في الوقت نفسه أكد بعض الكتاب أن هذا النشيد كان يقرأ في الخمارات وكأنها أغنية خمرية. هذا أول كتاب صدمنا، هذا الكتاب كان يقرأ في الخمارات، ولا أظن أن كتاب سليم ويدل على الأخلاق الحسنة والكلام الهادف والسليم يقرأه من يدخل إلى الخمارات. هذا ليس كلامي، كلام مؤلفة نصرانية، سبوها هي يا نصارى، نعرف حتسبوا في التعليقات، أنا أعرف أخلاقكم جيدا، فسبوها هي لا تسبوني أنا. نقرأ المرجع التالي. المرجع التالي هو للدكتور القس يوحنا قمير في كتابه اسمه نشيد الإنشاد أجمل نشيد في الكون، تحت عنوان ثانيا الحب في النشيد. يقول: يتألف السفر من 8 فصول تحتوي حوارات بين حبيب وحبيبته بتعابير غرامية جريئة للغاية،
فالحبيب يعبر عن توقه إلى الحبيبة وعن حبه الولهان لها، ويتغزل بجسدها عضوا عضوا. ركزوا على عضوا عضوا، ها، يتغزل بجسدها عضوا عضوا. هذا كلام قس مسيحي. يكمل ويقول: وكذلك الحبيبة، يعني هي أيضا تبادله نفس الغزل، يعني هي أيضا تتغزل به عضوا عضوا. ولا يتوقفان إلا على جمال جسديهما وسعادة لقائهما في حب عنيف. ركزوا على عنيف، هذه عنيف متبادل. ومن وقت إلى آخر نسمع أصواتا تتخلل حوار الحبيبين ولهف حبهما. ثم يعطينا أمثلة من هذا السفر. يقول: يصف السفر جسد الحبيبة من القدمين إلى شعر الرأس، من أولها لآخرها. طبعا ما قاله هذا الشاب وما يعتقد به كثير من النصارى أن هذا السفر هو سفر رمزي وليس حقيقي وهكذا. وهنا نطرح سؤالا: ما الذي جعل النصارى وعلى رأسهم القساوسة أن يقولوا أن هذا السفر هو سفر رمزي وليس سفر حقيقي؟ الحقيقة هذه الإجابة يعطيها لنا مرجع مسيحي، ألا وهو مرجع الترجمة العربية المشتركة التي اشتركت فيها الطوائف الثلاث: البروتستانتية والأرثوذكسية والكاثوليكية. يا ترى ماذا قالت هذه الترجمة؟ المرجع المسيحي هذا ماذا قال؟ نسمع الإجابة ويعطوننا السبب الذي جعل النصارى يقولون هذا السفر رمزي. في مقدمة نشيد الإنشاد في صفحة 839 في الترجمة العربية المشتركة تقول التالي: نجد في التوراة مجموعة من أناشيد الحب. طبعا هو قال التوراة لأن التوراة يؤمن بها النصارى واليهود. نجد في التوراة مجموعة من أناشيد الحب يعبر فيها الحبيبان عن عواطفهما بشعر وواقعية. ثم يكمل ويقول: هذا ما أدهش القراء بل صدمهم في كتاب يتضمن كلام الله. لذلك حاول الشراح، هنا الإجابة، لذلك حاول الشراح منذ القديم أن يعتبروا النشيد قصيدة رمزية تصور علاقات الله بشعبه، كما قال هذا الشاب الآن، تصور علاقات الله بشعبه. يعني ببساطة شديدة، بعدما صدم القراء من هذا السفر وما يحتوي في داخله من نصوص جنسية واضحة وصريحة، قالوا خلاص، الحل ما هو الحل؟ خليه رمزي، انتهى الأمر، فليكن هذا السفر رمزي ونريح رأسنا. ويظنون الأمر هكذا ببساطة، ولكن لا يدرون إننا سنسألهم: ما دليلكم على أن هذا السفر رمزي؟ هل عندكم دليل من داخل كتاب النصارى، من داخل كتابكم، أنه رمزي؟ إضافة أن الطوائف الأخرى المسيحية ترد وتقول: لا، هذا السفر حقيقي، ولكن يعتبرونه بين عريس وعروسة. أيضا هذا ليس عليه دليل. أيضا اقتباس آخر مهم جدا من نفس الكتاب، نشيد الإنشاد، أجمل نشيد في الكون، للقس يوحنا قمير، يقول في صفحة 15 يقول: أيعقل أن يستعين شاعر نشيد الإنشاد بالأوصاف الجسدية الجريئة الواقعية ليرمز بها مباشرة إلى الله أو إلى المسيح أو إلى الكنيسة أو إلى نفس المؤمن؟ السفر واضح ولا مجال لتعقيده أو ترميزه. إنه نشيد الحب الجسدي لا أكثر ولا أقل، ولا نفتشن عن تفسير رمزي أو ليتورجي أو دراماتيكي. إنه أنشودة واقع تاريخي يحدث كل يوم في حياة الإنسان الذي خلقه الله جسدا وروحا ليكون واحدا لا يتجزأ. هذا هو المعنى الحرفي المباشر لنشيد الإنشاد. يوحنا قمير هنا يعني سأل سؤال مهم جدا، قال: أيعقل الكاتب، كاتب هذا السفر الذي مفترض أنه هو أوحى له الله عز وجل، حاشا لله، ألم يجد قصد الكاتب هكذا؟ هل يعقل أنه يستعين بهذه الألفاظ الجريئة، ثدييك ورجليك، سنعرض النصوص بعد قليل، ليعبر بها عن الله أو إلى المسيح أو إلى نفس المؤمن، كأن لا يوجد أي تعبير آخر؟ طيب، فرضنا معكم جدلا
أنه يرمز إلى الله أو يرمز إلى المسيح. ألم يجد أي كلمات تعبيرية أخرى أليق من هذه التعبيرات؟ بعيدا عن كل هذا، أتدرون ما الذي يضحكني؟ حينما يأتينا نصراني ويقول أنتم تفكروا في نشيد الإنشاد هكذا لأن تفكيركم جسدي، تفكيركم في الجنس يا مسلمين. يعني يذكرني ب يعني مقولة رمتني بدائها وانسلت. حقا فعلا الكتاب يصرخ من بعيد أنا جنسي، أنا نصوصي جنسية، ثم تأتون تقول أنتم تفكيركم جنسي. طيب السفر فيه والله ليقبلني بقولة فمه، فيه ما أجمل رجليك بالنعلين يا بنت الكريم، ثدييك مثل كذا وكذا، لعلي أصعد إلى النخلة فأمسك بعذوقها. بعدها نحن اللي نفكر في تفكيرات جنسية وليس الكاتب. لا، الكاتب بريء طبعا، لا، الكاتب لا يفكر في تفكير جنسية، تفكيرات جنسية أبدا، لا حاشا، معقول الكاتب يكتب هذا الكلام ويفكر في تفكير جنسي؟ لا، هو تفكيره طاهر طاهر وحيفضل طول عمره طاهر. أيضا التفسير التطبيقي للكتاب المقدس يرد على الذي يزعم أن هذا السفر هو سفر علاقة روحية مع الله، حيث يقول لنا التفسير التطبيقي: وقد ظن علماء اللاهوت في العصور الوسطى أن سفر نشيد الإنشاد قصة رمزية عن محبة المسيح لكنيسته، ولكن لعله من الأصوب أن نقول إنها قصيدة حب عن علاقة محبة بشرية، وإن كل زواج تتوجه المحبة والإخلاص يعكس محبة الله. وقد أدرك القساوسة والبابوات أن كل إنسان عاقل إذا قرأ هذا السفر سوف يدرك مباشرة أن هذا الكتاب هو كتاب جنسي، ولذلك حذر القساوسة من قراءة هذا السفر إلا للمتعمقين روحيا، مثل برسوم المحرقي اللي هو متعمق روحيا يعني. فهؤلاء فقط هم الذين يقرؤون سفر نشيد الإنشاد فقط، أما ما دون ذلك لا يجوز لهم أن يقرأوا هذا السفر. نعرض أولا كلام البابا شنودة بابا الكنيسة المصرية سابقا، ماذا قال عن من يقرأ سفر نشيد الإنشاد. يقول البابا شنودة في كتابه تأملات في سفر نشيد الإنشاد صفحة 9: وهذا السفر لا يصلح إلا للمتعمقين في الروح الذين لهم عمق في التأمل، والذين لا يأخذون الألفاظ بفهم سطحي. إنه ليس للمبتدئين بل للناضجين، وقديما لم يكن أحد يقرأه إلا بإذن أو بإشراف من أبيه الروحي. لهذه الدرجة ممنوع عليك تقرأه إلا إذا أذن لك الأب الروحي. تصور أنت الآن يا مسلم داخل تريد أن تفتح سورة البقرة، يأتيك الشيخ يقول لك استنى، لماذا فتحت سورة البقرة؟ دعني أنا آذن لك أولا. لا يفعل شيخ ذلك، لأنه يعلم أن ما في القرآن الكريم طهارة وقداسة، كتاب عظيم يقرأه الطفل. نحن كل جمعة في بعض العائلات ومنها عائلتي بفضل الله سبحانه وتعالى نجتمع يوم الجمعة مع بعضنا رجالا ونساء، وكل واحد يمسك المصحف ويقرأ سورة الكهف. منهم من يقرأ جهرا ومنهم من يقرأ سرا. أنا أقرأ جهرا أمام أمي وإخوتي وأهلي كلهم. لماذا؟ لأننا لا نخشى كتاب الله سبحانه وتعالى، اختار لنا الله عز وجل أجمل وأفضل الألفاظ. السؤال هنا لكل نصراني: لماذا كان ممنوع تقرأه إلا إذا أذن لك الأب الروحي؟ ألا يعني يبين لك هذا خوف الكنيسة وإدراكهم أن فيه نصوص محرجة فعلا ونصوص جنسية، ولذلك لا يسمحون لأي أحد أن يقرأه. نقرأ كلام خطير أيضا للمفسر المسيحي أنطونيوس فكري، يقول: هو سفر البالغين أو الناضجين روحيا، وكان اليهود يمنعون قراءته لمن هم أقل من سن 30 سنة حتى لا تشوه أفكارهم الجسدية معاني السفر. هو سفر البالغين إيمانيا، يعني إذا أنت تحت 30 سنة لا تقرأ هذا السفر. يعني الشباب النصارى كلهم ضاعت عليهم وراحت عليهم، لا يجوز لكم أن تقرؤونه لأنكم تحت 30 سنة. بالله عليكم، هل هذا إيمان؟
هل تؤمن بكتاب أنت ممنوع عليك أن تقرأه إلا إذا بلغت 30 من عمرك؟ ما أضحكني أيضا أن هذا الشاب يقول هو علاقة بين الله سبحانه وتعالى. على فكرة لا تكرر سبحانه وتعالى لأن هذه ألفاظ إسلامية. طبعا هكذا هم النصارى، كثير من النصارى خبثاء يستخدمون المصطلحات الإسلامية ليخدعوا، يظنون أنهم يخدعون بعض المسلمين، لأن هذا أسلوب بولس. بولس يقول صرت لليهود كيهودي، صرت لليهود كيهودي، وصرت للذين بلا ناموس بلا ناموس. يعني كل ما يأتي لناس على دين معين هو يعتقد بعقيدتهم كظاهر هكذا. يأتي اليهودي يقول أنا يهودي، يأتي للناموسيين أنا ناموسي، وهكذا. نفاق، هذا هو النفاق. فبالتالي كثير من النصارى يستخدمون هذه الألفاظ، سبحانه وتعالى، نحن موحدين، نحن دين التوحيد، وكل هذه مصطلحات إسلامية. فنفس هذا الشاب حتى يعني يريد أن يخدع السائل المسلم، أقول بين الله سبحانه وتعالى. أنتم لا تعرفون شيء اسمه سبحانه وتعالى أصلا، منين جبتم هذه سبحانه وتعالى؟ هذه الألفاظ إسلامية، فلا تسرقوا ألفاظنا رجاء. ثم يقول أن هذه علاقة بين الله سبحانه وتعالى. تصوروا يا إخوة، لفظ الله لم يرد أبدا في سفر نشيد الإنشاد، لم يرد فيه أي عقيدة. هذا السفر لم ترد فيه أي عقيدة، لم يرد فيه أي نوع من العبادات أبدا، لم يرد فيه أي نوع من الذكر، ذكر الله سبحانه وتعالى أبدا. كله من أوله إلى آخره سفر جنسي فقط. اقرأوا، اكتبوا على الجوجل نشيد الإنشاد واقرأوا، خاصة هذا الإصحاح 8 والإصحاح 7، مصيبة هذين الإصحاحين. نكمل في التفاسير المسيحية لهذا السفر. نفتح كتاب اسمه كل المعجزات في الكتاب المقدس للمفسر المسيحي هاربرت لوكير. يقول في صفحة 159 نشيد الإنشاد، يقول: لا شيء معجزي في هذا السفر اللاديني الذي لا يرد فيه من البداية إلى النهاية كلمة واحدة ذات ارتباط ديني، ذات ارتباط بالدين، ومع ذلك فهو متضمن في الكتاب المقدس ويعتبر جزءا من الإعلان الإلهي، على الرغم من عدم وجود أي عاطفة روحية من أي نوع. سمعتم يا من تقول سفر روحي سفر روحي؟ هذا المفسر المسيحي يرد عليكم يقول أي عاطفة روحية من أي نوع، ولا توجد أي إشارة عابرة لأي طقس مقدس أو فريضة ما، وغرضه الوحيد التعبير عن عاطفة الحب. ولذلك حتى القراء القدامى أيضا كانوا يمنعون قراءة هذا السفر. فنجد مثلا القديس أوريغانوس كان يمنع قراءة هذا السفر، والدليل نفتح كتاب نشيد الإنشاد، كتاب نشيد الإنشاد للمؤلفة المسيحية آن ماربلاتي، تقول في صفحة 66: فأوريغانوس أو فأوريغانيس، هنا كاتبة هي، يشير بشدة على هذا النوع من القراء أن يمتنعوا عن قراءته، وفي المقابل يمكن القارئ الروحي إلى آخر الكلام. أما القادم الذي سأقوله الآن خطير جدا. في نص في هذا السفر الرجل كان يغازل المرأة، يقول لها سرتك كأس مدورة. والسؤال هنا، ما المقصود بالسرة هنا؟ هل المقصود بها السرة فعلا أم المقصود بها شيء آخر؟ أنا لن أتكلم، سأدع التفاسير النصرانية هي التي ستجيب وتخبرنا ما المقصود بالسرة هنا، وماذا فعل المترجمون العرب في هذه السرة هذه، كيف غيروها من شيء آخر إلى سرة. في مرجع اسمه تفسير الكتاب المقدس في المجلد 3 في صفحة 430 لمجموعة من اللاهوتيين والمفسرين النصارى، يقولون: سرتك الكلمة العبرية المترجمة سرة تعني عادة الجزء الأسفل من الجسم، الجزء الأسفل من الجسم. إذن هو لا يقصد السرة، إنما يقصد شيء، لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا أعتذر جدا. هو يقصد شيء في الأسفل، طبعا معروف. لا، لن أكمل لأنني أنا يعني لا أدري ماذا أقول، الله المستعان. ندخل في النقطة التي بعدها. والآن بعدما قرأنا التفاسير، دعونا نقرأ الآن نص
سفر نشيد الإنشاد نفسه، بعض من نصوص سفر نشيد الإنشاد، ولماذا نحن نعترض على هذه الكلمات. نفتح من أول سفر نشيد الإنشاد الإصحاح الأول والعدد الأول والثاني، يقول: نشيد الإنشاد الذي لسليمان، ليقبلني بقبلات فمه لأن حبك أطيب من الخمر. تصوروا، الناس يبدأوا كلماتهم تحية طيبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أنتم تقولون سلام ونعمة، لا، هذا أول ما بدأ ليقبلني بقبلات فمه مباشرة، من أول كلمة قبلات فمه مباشرة بدأ بالقبلات. نفتح الآن الإصحاح 7 وهو من أخطر الإصحاحات، نقرأه معا. نبدأ بالعدد الأول، يقول: ما أجمل رجليك بالنعلين يا بنت الكريم، دوائر فخذيك مثل الحلي، صنعة يدي صناع، سرتك كأس مدور. هذه كنا نتكلم عليها الآن، ليس مقصود بها السرة، إنما شيء في الجزء الأسفل. سرتك كأس مدورة لا يعوزها شراب ممزوج، بطنك صبرة حنطة مسيجة بالسوسن، ثدياك كخشفتين توأم ظبية، عنقك كبرج من عاج، عيناك كالبرك في حشبون عند باب بث ربيم، أنفك كبرج لبنان الناظر تجاه دمشق، رأسك عليك مثل الكرمل. تصوروا، هذا وحي من الله، أعوذ بالله. وشعر رأسك كأرجوان، ملك قد أسر بالخصل. ما أجملك وما أحلاك أيتها الحبيبة باللذات، قامتك هذه شبيهة بالنخلة وثدياك بالعناقيد. قلت إني أصعد إلى النخلة وأمسك بعذوقها، وتكون ثدياك كعناقيد الكرم، ورائحة أنفك كالتفاح، وحنكك كأجود الخمر، لحبيب السائغة المرقرقة السائحة على شفاه النائمين. أنا لحبيبي وإلي اشتياقه، تعال يا حبيبي لنخرج إلى الحقل. لماذا تريدينه أن يخرج إلى الحقل؟ لماذا تريدينه أن يخرج إلى الحقل؟ أجيبينا أو أجيبوننا أيها النصارى، لماذا تريده أن يخرج؟ لعلهم يريدوا أن يصلوا القداس. نكمل. لنبكرن إلى الكروم، لننظر هل أزهر الكرم، هل تفتح القعال، هل نور الرمان، هنالك أعطيك حبي. طبعا أعطيك حبي هذه أيضا تلاعب بها المترجمون، لأنها في الأصول العبرية أعطيك ثدي وليس حبي. نكمل. اللفاح يفوح رائحة، وعند أبوابنا كل النفائس من جديدة وقديمة ذخرتها لك يا حبيبي. قد يهاجمني بعض النصارى ويقول إنك أنت تفتري، إن النص الذي يقول أعطيك حبي قلت أعطيك ثدي. لا، أنا لا أفتري، هذا كلام علماء المسيحية بالمناسبة. دعونا نفتح نفس الكتاب، كتاب نشيد الإنشاد، أجمل نشيد في الكون للقس الدكتور يوحنا قامير. في صفحة 73 يقول: وهناك أمنحك حبي. في الترجمات السبعينية والسريانية واللاتينية نقرأ ثدي، وفي العبرية ددي، بدل حبي دودي، قابل بما في إلى آخره. وإلى هنا نصل إلى نهاية الحلقة. أشكركم على حسن الاستماع وجزاكم الله خيرا، وأرجو من النصارى إذا عندكم القدرة على الحوار تواصلوا معي على هذه الصفحة. للحوار شرط على البث المباشر، حوار صوتي. أترككم في رعاية الله، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يهدينا إلى سواء السبيل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.